يلا هسه شوف. راح يبين مو؟ اي يبين. يلا بابا. خالي. ها. ها شنو؟ شنو بابا؟ خالي هاي مصفرة ما بيها بنزين. ولك دقيقة دقيقة، يعني السيارة طفت لأنه ما بيها بنزين، لو هاي العطلات اللي قلتوا عليها. انت غشيم، ما بيها شيء، سليمة سيارتك، بس فولها بنزين يا حبيبي. لك انتوا شنو انتوا؟ شنو؟ لك انتوا قفاصة؟ لا حبيبي انتوا يا ملة. بقي سيارة هنا، اجيب بنزين وارجع. شو اسوي اصوات؟ ايش بيها؟ لك ليش ابن اختي ليش هالشكل؟ خالي ما بيها بنزين. إيه لك اعرف، لك هسه انت شفت الجيش نازل، إيه ليش دا تحكي؟ مو انا قلت له السلف والدانه والباطري، ليش حكيت؟ غير تقول لي يا خالي، غير تقول لي. انت غبي انت، شو اسبوعيتك؟ امشي ولا امشي؟ امشي.